بالنسبة للمداخلة اليوم ديال السيد رئيس الحكومة في هذه الجلسة الدستورية المساءلة الشهرية، أن المداخلة كانت قوية جدا، مداخلة كانت مرقمة، مداخلة براغماتية. اليوم رئيس الحكومة يؤكد بأن البرامج سوف تنجز. عمر الحكومة اليوم 47 يوم، خصها وقت. قانون الماليه مازال في مجلس المستشارين، مازال ما تحالش على مجلس النواب باش يتم المصادقه عليه بصفه نهائيه، وبالتالي خصنا وقت باش هذه الحكومه تنزل هذه البرامج ديالها، برامج اجتماعيه اقتصاديه، كل المؤهلات ديال النهوض اليوم متوفره. خص هذه الحكومه نعطيوها وقت باش تشتغل. شوف ماشي قرار بن موسى. اليوم وزير التعليم المهمه ديالو هو اصلاح المدرسه العموميه، وبالتالي هو المهمه ديالو ماشي اصلاح الاشكاليه ديال البطاله في البلاد. الاصلاح ديال البطاله في البلاد عندها قطاعات حكوميه كتشتغل عليها، والحكومه اليوم عندها برامج واضحه كتصب الى مليون منصب شغل على مده 5 سنوات. اليوم نخليو الحكومه تشتغل، نخليو بعدا السي بن موسى يدير العمل ديالو ويصلح المدرسه العموميه اللي كتهمنا كاملين، وهذا مشكل ديال اجيال ماشي مشكل ديال جيل ولا مشكل ديال، يعني هذا الرجل نخليوه يشتغل، والدور ديالو هو اصلاح المدرسه العموميه. اشكاليه التشغيل، حنا كنا متعاطفين مع الناس اللي ما عندهمش شغل، ما عندهمش كرامه، حنا خصنا نعاونوهم، والبرامج الحكوميه كلها خصها تشتغل باش تلقى حلول لهذه الفئات هذه الضعيفه اليوم في بلادنا. ولكن الاشكاليه ديال التعليم ما نربطوش شي بشي، قرار حكومي ماشي قرار ديال وزير، ولا هذا قرار حكومي والحكومه تؤيده ونحن نؤيد اصلاح المدرسه العموميه، وخصنا كذلك نتعاطف مع الناس اللي كيعيشوا ببطاله، خصنا نلقاو لهم حلول، وهذا الدور اليوم ديال الحكومه وديال الفاعلين السياسيين في البلاد. شكرا.